أنا الدكتور زياد البلبيسي، مستشار أمراض وجراحة الأنف والأذن والحنجرة. بدنا نتحدث اليوم عن الشخير، أسبابه وعلاجه. هلا بالنسبة للشخير، إذا كان فكرنا مرور الهواء بأي مجرى، إذا كان المجرى كبير ما بيطلع فيه صوت، بس إذا كان الهواء مر مثلا تقول بماسورة ضيقة بيطلع صوت، بيطلع صوت صفيرة. وهذا بينطبق على البني آدم لما يكون في انسداد بالمجرى، سواء بالأنف أو بالفم أو بالقصبة الهوائية أو بالقصيبات أو الرئتين. الشخير بحد ذاته هو طبعا بالإضافة أنه مزعج للناس اللي نايمين جنب المريض اللي عنده شخير. هو قد يكون عارض ممكن يكون خطير بالنسبة للمريض، لأنه الشخير يؤدي إلى شيء بنسميه توقف النفس أثناء النوم اللي هو سليب أبنية. هذا بيتم إذا كان صار في توقف نفس لمدة 10 ثواني أكثر من 10 مرات كل ليلة. بميز الحالة هاي إنه المريض تاني يوم بكون تعبان جدا، بكون نعسان جدا لتراكم ثاني أكسيد الكربون بجسمه خلال الليل، وهذا ممكن يصيبه النعاس الشديد، ممكن ينام أثناء قيادته للسيارة. هذا الخطر اللي محدق اللي ممكن يصير بالمريض تاني يوم. بس الخطر الآخر إنه هذا ممكن إذا كان انترك بدون علاج ممكن يعمل فشل بالناحية اليمنى من القلب أو بالرئتين، وهذا زي ما الكل عارف إنه قد يكون قاتل لا سمح الله. هلا إذا بنفكر بأسباب الشخير زي ما حكينا، انسداد الأنف اللي هي مثلا الحاجز الأنفي، انحراف الحاجز الأنفي، وجود اللحميات، وجود الغدينات اللي هم الناميات بالأطفال. إذا جينا للتم بنفكر بهبوط سقف الحلق، بنفكر بتضخم شديد باللوزتين إذا المريض بيستعمل تمه للنفس، تضيق بالبلعوم التنفسي، تضيق بالقصبة الهوائية، تضيق بالشعيرات الهوائية، أو أي مشكلة بالرئتين ممكن يعمل الشخير. فإذا بدنا نفكر بالشخير زي ما حكينا إنه ما بنترك الشخير، ما لازم يكون بدون علاج. بنشوف إنه نعالج السبب عشان نعالج الشخير. هلا بالنسبة له قبل الدخول بالعلاج السبب وقبل الدخول بشرح أي شيء آخر اللي هي شغلات ما بفضل أن نشرحها، لأنه يعني أول إشي بتخوف المشاهدين، وتاني إشي هي تقنيا ممكن أي طبيب يفكر فيها بدون ما يكون أي صعوبة أنه يعملها ويعالج الشخير. هلا اللي بنفكر فيه بالنسبة للشخير إنه علاج مثلا الأنف أو سبب الشخير بالحنجرة أو سبب الشخير بالرئتين، لازم في شيئين يجب إنه البني آدم يعملهم. أول إشي الإقلاع عن التدخين نهائيا. يعني زي ما بنعرف إنه التدخين بسبب انسداد بالقصبات الهوائية وبالقصبة الهوائية، وبيعمل تضخم باللوزتين، وبيعمل انسداد بالأنف، وبالإضافة للتضيق الشرايين اللي بيعملها، بالإضافة للمشاكل بالرئة اللي بيعملها. فتوقف عن المريض يتوقف عن التدخين نهائيا وقطعيا قبل ما نبدأ بالعلاج. نمرة 2، إذا كان المريض بيكون عنده زيادة وزن، هذا طبعا زيادة الوزن بتسبب إنه الحجاب الحاجز يطلع لفوق، وهذا بدفع التنفس إنه بيعمل التنفس إنه يكون له صوت، وصوت شخير مزعج جدا. فيجب إنه المريض ينزل وزنه. هذول الشيئين اللي بيكونوا على المريض إنه يعملهم. بالنسبة لنا العلاج، إذا كان مثلا الأنف في الحاجز الأنفي منحرف، عمليته سهلة جدا. إذا كان في ناميات أو إما زوائد لحمية برضو عمليتهم سهلة جدا. إذا كان في عنا ترهل سقف الحلق أو تضخم باللوزتين، عمليتهم سهلة جدا. ممكن يكون في صعوبة إذا كان في تضخم شديد باللسان
أو إما يكون السبب لتحت شوي اللي هي بالقصبة الهوائية أو بالرئتين. هلا ساعتها العلاج السبب بالكامل راح يكون أصعب شوي، بس ممكن طبعا نتفادى المشاكل اللي بتحصل من الشخير، إن نعمل فتحة نفس، وهذه عبين ما نعرف نحل مشكلة المريض نمنع إحنا حدوث الأعراض الجانبية الخطيرة اللي ممكن يتعرض لها المريض. وكل شيء يعني إن شاء الله له علاج وما في شيء بخوف، بس لازم الشخير هو عارض مش سهل إنه الواحد يتركه، ولازم إنه يتعالج.